بينبني شيء اسمه communities، like-minded people، عالم بتحب تقعد مع عالم مثلها. اليوم أكترية العالم، أكتريتهم اللي موجودين هون هن أشخاص بيحبوا الأسواق المالية، بيحبوا الفوركس، بيحبوا العملات. سموا لي واحد غني، واحد طلع مصاري، واحد وصل عنده income قد ما هو بده، unlimited غير محدود، الا ما كان موجود بوحده من هول الثلاثة اذا مش من ثلاثتهم تقريبا. فرص عمل بمعنى مدخول، دخل، نحن وموجودين بقلب لبنان من برات لبنان.